الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، هدى به من الضلالة وعلم به من الجهالة، وأقام به الملة العوجاء وقمى به الفتنة الهوجاء، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، لقد كان الاحتلال لأي أمة من الأمم أو بلد من البلدان إنما يكون بتجييش الجيوش واستنفار القوى والقدرات وتعبئة الجهود والإمكانات لأخذ ما يبتغون بالقوة والسيطرة على المقدرات والثروات بالهيمنة والاستبداد. ولكن لما وجد الأسلوب أشد تأثيرا وأقل كلفة وأنجح طريقة وأضمن نتيجة، ألا وهو الغزو الفكري. عباد الله، إن غزو الفكرية هو مجموعة الجهود والمخططات التي تقوم بها أمة من الأمم للتأثير في أمة أخرى، بغية السيطرة على ثقافتها وفكرها ونمط حياتها. ولا يشك عاقل في أن هذا الأسلوب أخطر من الغزو العسكري، لأنه يتسلل بطرق خفية لا تشعر به الأمة المستهدفة. ولنعلم أيها الإخوة الكرام أن أمتنا مستهدفة في ثوابتنا يقينا لا تخرس في ذلك، والواجب علينا جميعا أن نذود عن ديننا وقيمنا بما أوتينا من قوة بميزان الحق والدعوة بالحسنى، وأن تتضافر جهود الأمة طابقة لأجل هذه الغاية، وكل واحد منا على ثغر من الثغور، وبالتوعية والتمنية نقاوم مشروعات أعداء الإسلام. وأخيرا أسأل الله أن يحفظنا من مكائد الشيطان ويوفقنا لما تحب وترضى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.